درس اليوم يتكلم في الموشن جرافيك، بقدمه اليوم جميع المؤثرات الصوتية الاحترافية المستخدمة في أعمال شركة تيلي تاون وسيدال ميديا على قناتي مجانا. معكم محمد الشهادة. طبعا الأعمال الاحترافية بتكون فيها مؤثرات صوتية حلوة وكتير طلب مني المؤثرات الصوتية، وأنا حبيت أعملكم الدرس. الناس متباينين في الشكل أو إعاقة دائمة، لكن كلهم متساويين في الحقوق. ومنها كل هذه المؤثرات راح تكون مجانا لكم، لكن تابعوا إلى آخر الحلقة لأنه في مفاجأة في نصف الحلقة. الاستفادة من القطاعات الخدمية. جميع المؤثرات الاحترافية بإذن الله كلها داخل المجلد التي سوف أتم شرحه اليوم. بواسطة حاسبة الرسوم البلدية. ولليوم بتلاقي في مؤثرات صوتية بتخلي الفيديو يكون جميل جدا. يعني صراحة عمل سيدال ميديا في المؤثرات شيء يعني عالمي. أما الفيديو اللي محليه المؤثرات الصوتية هي اللي مدي awareness of the importance of cybersecurity by using Bedbuild, a comprehensive solution and interactive learning platform. يعني فيها مؤثرات جميلة كتير، المؤثرات كلها راح تكون مقدمة بين يديكم مجانا بإذن الله. محمد عند شركة مؤثرات محمد الفيديو يروح يعني ما شاء الله شيء حلو جدا. محمد عند شركة. بدنا ناخذ مثال عشان تكون الأمور واضحة من البداية. أنا بإذن الله يعني عملكم تقريبا 11 مجلد. هذا المجلد أهم مجلد في المجلدات، هذا الاحترافي. يعني هدول تقريبا 33 مؤثر صوتي، هدول احترافيات جدا جدا. تمام، نسمع أصوات منهن ونكمل الفيديو إن شاء الله. من كيف؟ يعني الأصوات صراحة منقية بعناية صراحة يعني. بس رجاء نتبع لاخر الفيديو انه في نقطة مهمة احكيها في نص الفيديو. تمام، نفترض انه انا لقيت مقطع صوتي فيه مؤثرات صوتية او مقطع فيش فيه مؤثرات صوتية، نسمع الصوت ونرجع. من مبادرتنا لتسريع البدء بعلاجات التقويم، يمكن لجميع مراجعي عيادة التقويم الدخول المباشر للعيادة عند إحضارهم ورقة التحويل من المركز الصحي والمبين في. يعني المؤثرات الصوتية مدية يعني للفيديو صراحة مدية يعني إحساس إن كل شيء واقع، كل مثلا نطة بنطها، كل حركة بعملها، كل شيء من الصوت. نسمع كيف اللي بدون مؤثرات صوتية. ضمن مبادرتنا لتسريع البدء بعلاجات التقويم، يمكن لجميع مراجعي عيادة التقويم الدخول المباشر للعيادة عند إحضار. يكون الصوت ممل جدا بدون مؤثرات صوتية. ناخد كمان مثال. هذا الفيديو ان شاء الله اشرحه على القناة اللي لقيت تفاعل باذن الله. هل تعبت من محاولة زيادة عدد متابعينك على مواقع التواصل الاجتماعي؟ تريد ان تصبح معروفا وتمتلك عددا تتميز به من المتابعين؟ يعني شوف كيف المؤثرات الصوتية مبين الفيديو واقع، في كل حركة فيها مؤثر. لاحظ كيف بدون مؤثر لاقي ممل جدا. هل تعبت من محاولة زيادة متابعينك على مواقع التواصل الاجتماعي؟ تريد أن تصبح معروفا وتمتلك عددا تتميز به من المتابعين؟ شركة ترند بلس خيار. فيديو ممل جدا جدا. قالت لما نركب مؤثرات صوتية الفيديو كيف نركب، وفي بيركب على البريمير وفي بيركب على الافتر. بس انا بحب على الافتر ليش؟ عشان لو في تعديل في الفيديو تكون الامور واضحة في التعديل وسهلة غير لما اعمل على البريمير. تمام، مثلا ناخد الصوت هاد. تمام، يعني أصوات جميلة جدا. هاي ناخد مثلا الصوت هذا. تمام، لاحظ كيف. هل تعبت من محاولة كمان أصوات ناخد. هل تعبت من محاولة زيادة متابع؟ نقعد ايش نركب الأصوات على بعض، بيصير العمل صراحة جميل جدا جدا. تمام، هذا بإذن الله ال 11 مجلد هيكون متاح لكم، لكن تابعوا نصف الفيديو لأنه تكون الملفات هذه
بكلمة سر، اللي هياخدها بس هيتبع الفيديو. تمام. لقيت اصوات يعني حلوة جدا جدا الاصوات هذه. اصوات النقود عنها برضه صوت حلوة جدا هذه الاصوات، لو في عندك بيانات تطلع وبنزل. تمام. عندنا الملف برضه جميل. تعالوا اديكم الملفات هذه وبراحتكم نقول الاصوات اللي بتحبوها. تمام. فينا كمان ملف 7 برضه حلو، الصوت هنا عجبني، الكتابة وصوت الكتابة. وعندنا برضه الصوت برضه جميل جدا، صوت نقل ايقونة. هاي الأصوات بتكون في الأعمال المحترفين فقط، لأننا بشكل هنا عندنا عندنا أصوات كتير هنا، عندنا من كل المجلدات. نقوا الصوت اللي يعجبكم واستخدموه في الفيديوهات. مش هطول الدرس، أنا كل مرة بقول للأعضاء خلي الدرس يكون سريع وخفيف. تمام. هذه كانت حلقة اليوم، وش بدكم شرح أنا جاهز. بس في ناس بتسألني يعني وين بنحط ملفات العمل وين الجروب. احنا قلت في عندنا جروبين. تمام. عندنا جروب نقول مناقشات، وفي عندنا كمان جروب هان نحط فيه ملفات العمل والملحقات. انضموا فيهن، هحط لكم الرابط ان شاء الله تحت بإذن الله. تمام. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ولايك. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.